اوف. اليوم رح نجرب اكثر chicken spicy بدبي، وهلا صار كل شيء جاهز. يا سلام، بدنا نبلش دوق sides، وهي ال mac and cheese تبعهم. شايفين السماكه تبع الجبنة؟ أنا هذا بحبه كثير كثير. خلونا نباشر بال main dish. هن عندهم يمكن 6 او 7 درجات ال spicy، في عندهم بدون اي spicy، وعندهم لدرجة الشيء اللي اسمه ال reaper. هذا انتم لازم تعملوا عليه sign، يعني انتم لازم توقعوا على وثيقة قبل ما تاكلوا هاي البرجر. صراحة ماني من محبين ال spicy وما حبيت اجرب هاي التجربة، فطلبت اللي درجه اقل من ال reaper وطلبت شوي حر. شوفوا لي كيف المنظر من جوا، شايفين؟ طبعا انا هي اللغوصه عشق. بسم الله. لا هاي معنا spicy مع انه المنظر مخيف. نجربها مع الصوص. طبعا هون يا جماعة فيكم تشوفوا الدجاج قد ايه طري، ما انه ناشف. فوز يا فوز يا فوز، يعني حتى طري من جوا ومن برا كثير crispy. Wow، البرجر جدا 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 لذيذ. خلونا هلا نجرب ال bites الجديدة تبعهم، المفروض انها كثير طيبة. Wow، دايبه. صوص البوفالو كثير كثير طيب. Wow، هي تفوز. خلونا نجرب العسل مع ال bites. أزمة نكهات هي. أزمة نكهات على قولة لينا. Wow، واخيرا ال spicy. انا بدي اياكم تشوفوا اللون تبعه، شوفوا لي منظره، شايفين؟ انا خايف صراحة. اوف، كثير spicy. اوف. جماعة spicy راح تحبوها كثير 100% مع العسل. Wow، بلشت حس بحرارة لدرجة انه النظارات بلشت ضباب. جماعة الخير الموجودين بدبي وحابين نجرب ال reaper سوا، يحكوني على الانستغرام ونجي سوا ان شاء الله ل Dave's Hot Chicken. المطعم له اكثر من فرع، احنا قاعدين هلا حاليا بفرع دبي مول وبس. يلا شكرا جزيلا ونشوفكم على خير.